pray, inshallah. Islam. We are happy. All this hour we are proud. Inshallah ta'ala. We feel today we have to be proud, inshallah, in our religion. We say, Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. I witness no God but Allah and Muhammadan, messenger of Allah. Barakallahu feekum. ما شاء الله. الله أكبر. الله أكبر. تكبير. ما شاء الله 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 ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. اللهم ثبت على ايماننا يا ربي. آمين. اللهم ثبت على ايماننا. اللهم ثبت على الاسلام يا رب العالمين. اللهم تقبل منا يا رب العالمين. اللهم انصر على شهادة لا اله الا الله محمد رسول الله. اللهم اجعله يا رب العالمين ثابتا دائما الى سبحانه وتعالى. صلى الله على سيدنا محمد. Welcome, brother. Welcome, brother. We are very happy.